صباح الخير عليكم. ازيكم النهارده؟ لازم اقول السلام عليكم الاول. يا رب تكونوا كلكم كويسين وتكونوا كده كده. احنا النهارده عندنا عيد وطني بيبقى موجود في الكويت اسمه عيد التحرير، والعيد الوطني بيدونا فيه حوالي كده 3 أو 4 ايام. بنبقى اجازه من المدارس ومن الدوامات ومن كل حاجه. فعايزه اقول لكم ان الجو حلو قوي وفي شويه مطر خفيف، واحنا من امبارح مخططين ان احنا هنطلع نشوي بره في شاطئ من شواطئ الكويت اسمه شاطئ المسيله. الشاطئ ده بيبقى فيه مسموح بيه بالشوي، وبتكون فيه شوايات مثبتينها على الرمل بحيث انك تحطي يا دوبك الفحم والحاجه بتاعتك. فاحنا النهارده هاخدكم فلوج يوم كامل في الكويت. هنشوف الرحله هتبقى ماشيه ازاي، ومعايا طبعا الاسره الجميله اللي دايما بخرج معاهم، اللي انتوا شفتوهم قبل كده في فلوج الاقصر واسوان. يلا بينا وهفرجكم معايا الطريق. احنا بدأنا نتحرك، هو الشاطئ بعيد شويه عن البيت، وهفرجكم الطريق عامل ازاي والمطر والجو روعه روعه. يلا بينا نستمتع النهارده وتستمتعوا معانا. يلا قولي صباح الخير يا منى. صباح الخير. ودول الأسرة الكريمة، وهنون طبعا لازم نصبح عليها. طبعا انتوا عارفين كده الأسرة بتاعتي دايما. جانا صباح الخير. صباح الخير يا بودي. لسه الناس ما وصلوش الباركنج ده، عايزه اقول لكم هيبقى فول دلوقتي، لان طبعا في وقت الاجازات كل الناس بتحب تطلع على الشواطئ، وجو روعه. حتى مع الشتاء الجو حلو جدا جدا. زي ما انتم شايفين الشاطئ فاضي خالص. الشاطئ هو بيبقى فيه عباره عن جناين، يعني اشجار على الرمل، وفي نفس الوقت طبعا الخليج او طبعا هو مش بحر، هو الخليج. زي ما انتم شايفين كده، شايفين المكان لسه فاضي خالص. وزي ما انتم شايفين الولاد اهو جايبين كل الادوات بتاعتنا والشوايات. هو بيبقى اوريدي في شوايات زي ما قلت لكم، بس بنجيب شوايات زياده. واحنا بتهيألي اول صف اهو ركنا الحمد لله. عايزه اقول لكم الجو فيه شويه هوا، على الله ما تمطرش بس. احنا بدأنا الفلوج بتاعي او الفلوج بتاعي. فطرنا، شربنا الشاي، ولسه ما بدأناش نشوي، مستنيين أسرة تالتة كمان تيجي معانا. بس حبيت اوريكم المنظر. قريب قوي من الخليج او من البحر. لازم تعرفوا ان الحياة بتحتاج فصل او عزلة كل فترة، عزلة مع النفس. يعني العزلة مع النفس معناها انك لازم تفصلي عن كل المشاكل، تفصلي عن كل حاجة بتعمل لك ضغوط. ما تقوليش مفيش وقت. انا النهارده طالعه مع اسرتي، مع جوزي وولادي، ومع اسره كبيره او اسرتين كبار، لكن انعزلت شويه عنهم. قعدت افكر انا الشهر ده عملت ايه، وايه الغلط اللي عملته، سواء في العلاقات مع اصحابي، سواء في الشغل، اللي حققته وايه اللي عايزه احققه. اوعي تنسي انك تلومي نفسك علشان تعرفي تصلحي اخطائك.
اوعي تقولي انا ما بغلطش، احنا كلنا بنغلط، كلنا بتكون عندنا شويه وقعات، ضغوط بتخلينا ممكن نغلط حتى مع نفسنا. انا حققت ايه مع ربنا؟ خلصت ايه من القرآن؟ قريت ايه؟ عملت ايه مع ولادي؟ اراجع اللي عمله ولادي في الشهر ده. هل قدرت افيد ولادي الشهر ده في حاجه معينه؟ هل اتكلمت معاهم؟ هل حطيت قواعد معينه للبلان الجايه؟ اوعي تنسي تعملي بلان مع نفسك، مع جوزك. انا عملت ايه لجوزي الشهر ده؟ هو ضايقني في ايه؟ طب هو لما ضايقني ايه الحاجه اللي انا سببتها له فهو ضايقني بسببها؟ طب انا صح ولا غلط؟ حد من قرايبي مزعلني، ما سألش عليا، ما كلمنيش، يا ترى ايه الغلط؟ لازم تبقي مع نفسك شويه، تبقي مع ربنا شويه، تطلبي منه كل اللي بتتمنيه، تطلبي كل اللي بتحلمي بيه، واوعي تتوقفي عن الحلم. البلوج بتاعي النهارده هو لا تتوقفي عن الحلم. مهما كان عمرك، مهما كان ظروفك، مهما كانت العواقب والظروف اللي ممكن تمنعك عن الحلم ده. انا حلمي تكبر قناتي، انا حلمي اكون ميك اب ارتست، وهكون ميك اب ارتست. لو بعد سنة، بعد 2، عندي اصرار احقق الحلم. انا النهاردة مصممة على حاجة بس اكون بحبها ومقتنعة بيها. عايزة اكون بيزنس وومن في حاجات صغيرة هبدأ بيها. عايزة اكون تفيد كل الامهات، اعمل كلاسز لناس مثلا اديهم نصايح. لو عايزة تعملي حاجة حطي الهدف قدامك وما تبصيش وراكي، لان اللي بيبص وراه مش هيشوف قدامه، مش هيقدر يوصل للي قدامه. ولو حس ان الهدف بعيد برضو مش هيوصل. لو انت ما بتعرفيش تعومي وبتنزلي البحر هتغرقي. لو انت قررتي انك لو دخلتي البحر هتغرقي ومش هعرف اعوم. لكن لا، لو نزلتي الميه ومره على مره عافرتي وخايفه انك تغرقي وتعيشي هتعيشي. وانا ده مبدئي في الحياه، الاصرار، العزيمه، حب الحياه. وحب الحياه ده اهم شيء. لو حبيتي الحياه هتحبي نفسك، هتحبي اسرتك. ما تقوليش انا عندي ضغوط، ما تقوليش انا ابني مريض، ما تقوليش انا مريضه عندي مرض معين هيوقفني. لا خالص. تعالجي، خدي علاجك، وامشي في طريقك، واحلمي. احلمي وكأنك هتعيشي العمر كله. حققي هدفك حتى لو فاضلك يوم واحد. وده هدف الفلوج النهارده. كملوا معايا ويا رب يعجبكم. بحبكم وتابعوني. عايزه اقول لكم واحنا بنشوي الدنيا مطرت مطر غير طبيعي. الناس كلها جريت من على الشوايات. شايفين المنظر عامل ازاي؟ تحفه. الدخان مع المطر، وكل الولاد حطيناهم تحت الشماسي زي ما انتم شايفين. المنظر بجد روعه. وهدومنا كلها اتبلت. فكركم يعني مش هنكمل الفلوج؟ هنكمل الفلوج وهنكمل الاكل، وان شاء الله هيبقى يوم ممتع جدا. شايفين منظر الهدوء عامل ازاي؟ شايفين البهدله؟ بس بالرغم من كده متعه غير طبيعيه. مطر وهواء وشوي، وهنموت من الجوع. يلا بينا نكمل اليوم. جبنا الولاد، لبسناهم الجاكيت والميه. شايفين اهو. يلا قولوا باي، قولوا باي مع المطر. يلا باي. يلا مهاب باي. يلا